مش تغش. انا شاكك فيك من اول ما بلشت اللعبة. طلعش على كرتي، خلي عينك في كرتك. فرجيني كروتك، افتح كروتك اشوف. يا زلمة شو فرجيني كروتك؟ تحسسنيش بلعب مع اولاد صغار. ناقص 200. شو ناقص 200 يا زلمة؟ شيل القلم، اقول لك بطلت العب. ها والله وانا قاعدين بنظار ما هو هيك. يا زلمة ابشر، احلى اغنية لعيونك. مش تغش، انا شاكك فيك من اول ما بلشت اللعبة. طلعش على كرتي، خلي عينك في كرتك. قوم من جنبي. مالكو؟ انا بمزح معك. لن أقبل. خلصت؟ طلع كرت فرار من أول اللعبة. نصيبك يا صاحبي. هم والله الميتينات هاي مرتبة. لازم أعوض. وقف وقف. كم كرت سحبت؟ شو كم كرت؟ كرت واحد. فرجيني كروتك، افتح كروتك اشوف. يا زلمة شو فرجيني كروتك؟ تحسسنيش بلعب مع اولاد صغار. ناقص 200. شو ناقص 200 يا زلمة؟ شيل القلم، اقول لك بطلت العب. ها يا شباب طولوا بالكم، مالكم كلياتها لعبة شدة. زلمة ليش بتحبش حدا يحكي معك؟ يا اخي انا هيك مخي تنح، ما بحبش حدا يحكي معي. طب خلاص اختصر اختصر. يا زلمة روح يا زلمة. لازم اختصروا انتوا الاثنين، مش مستاهلة تعملوا القصة هاي كلياتها عشان لعبة شدة. زلمة مش شايف من الصبح بيسرق فينا في الكروت؟ يا زلمة محسسني اني نطيت على دارهم اسرقها. طيب خلص اهدوا، مش مستاهلة، كلياتها لعبة شدة. يوسف بدك تبطل العادة؟ اقسم بالله عليك كم كرت سحبت؟ علي والله نص الشدة سحبتها. مطلع العيلة بالليل، شيوخ وبنات واولاد، كل العشيرة عنده. شو؟ والله تعرف انا قلت بنلعب هيك بنتسلى، تعرف والله انا ما طمعت فيك ولا لعبت باصحابي، قسما بالله لو اني بلعب مع ناس غرب كان جبت شدة وزنقتها تحت. طول عمرك زبيبة. يلا يلا مشوا لنا اياها يا شباب، خلينا نكمل اللعبة. يلا مشوا لنا اياها يا زلمة، طلع معه 8 شيوخ ديناري. في اثنين جايين بالطريق.